عسلامة مسيو. الله يسلمك. لاباس عليك؟ ça va très bien، الحمد لله. قدم لي روحك. سيف الدين من الجزائر، athlète sportif، je pratique un style de combat، sport de combat qui s'appelle UFC Kempido. Déjà راني هنا pour participer ولا j'ai participé في les 3 jours passés في championnat mondial déroulé في la Tunisie. Donc هذه هي، واليوم dernier jour وراني راجع للجزائر. ومشيتوا لبنزرت؟ Oui، كنا في بنزرت البارح. شو عملتوا؟ Participينا في championnat du monde de UFC Kempido اللي organisاتها الجامعة التونسية لل UFC Kempido، يعطيهم الصحه، كان استقبال مليح، organisation شابه، الحمد لله. جوزنا ال championnat du monde في احسن الاحوال، الحمد لله حصدنا نتائج. مبروك. الله يحفظك، ربي يحفظك، ميرسي. حبينا نحكيو على الرياضة احنا بصفة عامه. ما تراش انه العباد ولات ما عادش تمارس برشا في الرياضه؟ Oui، نقدروا نقولوا كاين شوية c'est-à-dire عزوف على الرياضة في en général، في la Tunisie ولا في l'Algérie ولا في ال Maroc، c'est-à-dire في le nord africain. Malheureusement الافات الاجتماعية راها منتشرة شوية في المجتمع، يعني في الدراري صغار وفي c'est-à-dire في des l'âge صغار، l'âge يكون صغير تاع الدراري وهما يروحوا للافات الاجتماعية ولا يروحوا اللي يخرجوا على طريق كيما نقولوا حنا في l'Algérie. Malheureusement هاد les salles de sport، حنا رانا نديرو sport، و les salles de sport ولا الجمعيات الرياضية en général، ال but تاعها principal c'est que t'attirer le maximum des jeunes، le maximum des talents pour c'est-à-dire باش يصنعوا منهم رياضيين ملاح ولا رياضيين ولا ابطال في المستقبل. Malheureusement كاين شوية عزوف، ولكن حنا هذا هو ال but نتاعنا، نسيو كرياضيين ولا كمدربين ولا كرؤساء جمعيات ندعو شباب ولا même les parents que يشجعوا اولادهم على ممارسة الرياضة وي pousserوهم pour que ي pratiquerيو le sport، n'importe quel sport، c'est pas le sport combat ولا. تنجم تعطينا الايجابيات نتاع الرياضه؟ ايجابيات تاع الرياضة كما نقولوا بالعربية لا تعد ولا تحصى. La santé، les résultats اللي الانسان يقدر يديرها، c'est-à-dire الانسان يبعد على الافات الاجتماعيه، وهو ال principal، يعني كما قلت لك ال but principal تاع les associations ولا les clubs sportifs. Donc بزاف ما نقدروش نعدوهم، هذه هي. وكما قلت لك les jeunes، il faut les parents ولا même المجتمع ككل، المدرسة ولا c'est-à-dire المجتمع ككل ينصح يعني الاطفال والمراهقين باش يمارسوا الرياضة. اكثر العباد اللي تجي تترين، شنو هو الهدف؟ والله كاين اصناف وكاين اصناف. كاين اللي يقول لك نجي ندير pour la santé، juste pour bouger، pour كاين اللي يقول لك pour راني حاب ندير titre mondial ولا titre africain ولا titre l'essentiel des titres في le sport. وكاين ناس des vieux، possible des vieux يكون بالك في l'âge تاعو كي كان jeune ما قدرش بالك ي pratiquer le sport، parce que كان بالك في المدينة تاعو ولا في القرية تاعو ما كانش يعني les moyens ولا كيما هاك، parce que حنا رانا في nord Afrique، رانا كيما يقولوا soit la Tunisie ولا في l'Algérie، ولا يعني يكون فاتو l'âge mais يقدر يجي يقول لك انا j'essaie de récupérer، c'est-à-dire واش ضاع لي ن récupérerه. Donc كاين اصناف واصناف. L'essentiel هي ممارسة الرياضه، c'est important pour un jeune ولا pour un vieux ولا pour les femmes ولا c'est حاجة مليحة بزاف. كيما قلت لك الايجابيات تاعها لا تعد ولا تحصى. حسب ما نشوفوا اغلبية العباد تمشي تترينا باش تحسن من ال physique نتاعها. Oui bien sûr، surtout les jeunes de l'âge de نقدر نقول لك 18 ans طلع، 15 طلع jusqu'à 30، يقول لك انا pour نكون forme مليحه، نكون bien، c'est-à-dire physiquement و même le corps يكون شباب et tout. انا في رايي هذيك une partie من les buts، mais انا pour moi راح تفيدك حتى في حياتك الاجتماعيه، parce que un sportif يكون calme، يكون ما يتقلقش، يكون c'est-à-dire كيما تقولوا انتم امور واضحين. الانسان اليوم باش يحسن من ال physique نتاعو لازم يمارس الرياضه، في نفس الوقت الاكل الصحي. Exactement. Le régime alimentaire c'est très important c'est-à-dire كيما يقولوا في ال domaine هذا sportif ولا pour un athlète راح ياثر سلبيا اذا كان les aliments اللي ياكلهم يكونوا c'est-à-dire ماهمش étudiés، bien étudiés. لو كان نروحوا لل professionnel، نحكوا على ال professionnel، des joueurs professionnels ولا des athlètes professionnels، يكون عنده des entraînements bien organisés، un programme très très كيما يقولوا très clair مع un programme alimentaire très très clair. Sinon كيما يقولوا حنا le but اللي راح ولا les résultats ما راحش يكونوا atteints، c'est-à-dire les résultats visés ما يكونوش atteints. Donc لازم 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 le régime alimentaire. يكون يتبع ال programme sportif. كيفاش يبدا؟ مو اهم حاجة هي الاراده. bien sûr الارادة، دوك الا ما عندكش اراده ما تقدر دير والو في اي امور. المشكلة في النهار الاول اللي باش يبدا فيه. كاين مثلا قالك الحاجة الاولى، يقول لك اذا عزمت فتوكل على الله. هذه الحاجة الاولى، الانسان يتوكل على ربي سبحانه، هذه حاجة الاولى. احنا ما نديروش حاجة بلا ربي سبحانه، نقولوا ان شاء الله يوفقنا. deuxième des choses، يونجاجي، il faut pas يبقى يقول انا ندير، je vais faire، je vais faire، ومن بعد ما يونجاجيش في الحاجة هذه، soit في sport soit في حاجة واحدة اخرى. donc يونجاجي ويبدا ب les étapes، parce que le sport ولا n'importe quel domaine، même في les études ولا في حاجة واحدة اخرى، il faut الانسان يبدا درجه درجه، كيما نقولوا حنايا درجه درجه الا بغيت تربح، هذه هي. الانسان ينجم اليوم يعمل ريجيم وحده من غير ما يمشي للطبيب؟ non، c'est نقدر نقول لك impossible، parce que un régime لازم يكون bien étudié، c'est-à-dire un médecin spécialiste في ال régime alimentaire هو اللي يقدر عليك يعطيك un programme على حسب les entraînements تاعك وعلى حسب la discipline، parce que un discipline اللي collectif مع discipline individuelle كيما le sport de combat، c'est pas la même chose. الدواء لازم تجوز عند الطبيب، لازم ال médecin تاع ال club ولا تاع c'est-à-dire المنتخب ولا وين كنت انت راك تمارس الرياضه، هذه هو اللي يعطيك ال programme alimentaire. وهل ممارسة الرياضة يلزم يكون معها ريجيم ولا مش لازم؟ نحكي لك شوف، في ال professionnel c'est obligatoire، c'est pas parce que le haut niveau، c'est pas l'amateur. حنا رانا نقدروا نقولوا في ال tiers monde كيما رانا ولا في Nord Afrique، نقولوا في la Tunisie، l'Algérie، مازالنا شوية des clubs amateurs اللي رانا نمارسوا فيهم الرياضه، ماهوش le professionnalisme le vrai، même نقولوا professionnel ماهوش le vrai professionnalisme. donc في l'amateur نقدر نقول انت تتعلم وحدك شوية واش لازم تاكل، واش لازم كذا، السعرات الحراريه، شحال لازم تاكل في l'entraînement كذا منا، est-ce que تسحق بروتين، ما تسحقش protéines، est-ce que تسحق. mais في ال professionnel كي يكون عندك des c'est-à-dire تكون عندك des objectifs professionnels ولا راك عندك لازم لك des championnats du monde في sport professionnel، يعني نحكي soit في ال football ولا في les arts martiaux، ولا لازم تجوز على c'est-à-dire un médecin professionnel هو. شكون اللي يستحق البروتين وشكون اللي ما يستحقش؟ شوف، le sport اللي فيه vraiment c'est-à-dire t'utiliser la force et tout، تضعف les muscles et tout، لازم لك البروتين. كيما par exemple ال bodybuilding c'est ولا كيما نقولها ال musculation، c'est obligatoire ال protéines ولا تعاون روحك بال protéines، même les sports combat و même وشنو هو لازم يكون étudié. c'est pas facile، c'est-à-dire باش انت تروح وحدك دير حاجة كيما هاك، c'est pas c'est-à-dire راح تضر نفسك، راح تضر نفسك اكثر من اللي تنفع نفسك. merci monsieur على المعلومات نتاعك القيمه، خلي لك كلمة الختام. واش نقول لك؟ نقول لك يعطيكم الصحه، الالتفاته اللي راكم ديروها كيما هاك في la chaîne تاعكم. كان عندنا استقبال مليح من Tunisiens. نحيي توانسة صحابي في اللي كانوا في l'équipe nationale tunisienne في 2019، كنا في فرنسا on a participé ensemble، درنا des stages ensemble. نحييهم برهان وضيف الله وايوب، ويعطيكم الصحة و merci beaucoup. شكرا. شكرا.